الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا رحمن تعاليت يا رحيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مالك تعاليت يا قدوس، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا سلام تعاليت يا مؤمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان، ثبت قلبي على الإيمان، نرجو عفوك والغفران. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد